اوعى، انت عبيط ولا ايه؟ بتضربه ليه؟ ده انا هموتك، انت مجنون يا ست جميلة مش كل يوم والتاني على الموضوع ده. يا اخي دي ولا حد. تعالى كده بقل عقله مش بخاطره، الدور بقى عليك انت، هو في ايه؟ ما نسيب شغلنا ونفضلوا احسن. بس بقى بقول لك يا باشمهندس تقطع كام البتاعه دي؟ انت هتتنح لي تقطع كام؟ 40 جنيه معاك؟ 40 جنيه؟ اقولها لك تاني، 4 من ابو 10، 2 من ابو 20، 8 من ابو 5. خلاص انت هتديني درس حساب. وده سميه ايه ده بقى ان شاء الله؟ ما تجيب لي فستان وتجيب لامي حته سوق. استناني هنا يا واد، ايه ده يا اخينا؟ يا جدع انت نورني، هو ايه ده؟ بتعكس ولا ايه؟ وبعدين لو بتعكس ده منظر واحد يتعكس؟ اعاكس؟ هو انت مش عارف انت بتلعب مع مين ولا ايه؟ يا ست انا ولا جاي العب ولا حاجه، انا ضيف تقيل ومعاك مروح وجيت. ها؟ شلايه ضيف. طب استنى اما اعلق لك على كوبايه قهوه. بايت قهوه بخيله قوي. جلده بعيد ما عندوش دم ليه؟ ولا منك ضربت لك كام واحد؟ بس انت برضه اسم الله عليك يا اخويا متخرشم، ولا اجيب لك مرايه تبص فيها؟ عارفه باب العزب؟ لا اله الا الله، خليك مكانك ثواني وهجيب لك الفلوس.